Hi dear learners, it's my pleasure meeting you on my YouTube channel Learning English by Hook or by Crook with Mr. Essayez. So please don't forget to subscribe to receive more lessons. The lesson of today is conditional type 2. إذا الدرس اليوم اللي غنقراو إن شاء الله هو conditional type 2 الجملة الشرطية من النوع الثاني. Right? And as usual وكما العادة when we want to start any lesson we start by the basics. فاش نبغيو نبداو دائما شي درس معين تنبداو بالأسس بلا باز. Alors what are the basics of the course؟ إذا ما هما الأسس ديال هاد الدرس هذا؟ الأسس ديال الدرس ساهلة ماهلة. غنلعبوا واحد اللعبة ساهلة. نمشيو للخانة الزرقاء غنعطيك واحد الفيرب. I'm going to give you a verb simple present affirmative and you put it simple past negative. أنا غنعطيك فعل اللي هو في السيمبل بريزنت افيرماتيف وانت غترجعونا في الباسي نيجاتيف. كيفاش غدير ترجعو في الباسي نيجاتيف؟ غدير له didn't بلاس فيرب انفينيتيف didn't وتزيد عليه الفيرب في الانفينيتيف ديالو في الاصل ديالو ما مصرفش. يلاه سير speaks didn't speak has didn't have didn't have drives didn't drive makes didn't make go didn't go travel didn't travel make didn't make. ولكن نردو بالنا لهادي اللي بالخضر. if you have is or are يعني فاش يكون عندك الفيرب to be في السيمبل بريزنت or is or are خصك ترجعها لنا weren't. ما عمرك دير لها wasn't ولا was، ما كايناش هادي. واخا مزيان. دابا غندوزو للخانه الحمراء ونشوفوا عاوتاني اللعبه ديالنا. دابا غتكون عندنا العكس. I'm going to give you a verb simple present negative and you turn it simple past affirmative وانت غترجعوا لنا في الباسي افيرماتيف. يعني ديك الفعل باش تعرفوا انت في البريزون نيجاتيف غيكون فيه لا نيغاسيون ديال دونت ولا دازنت. انت غتحيد ديك دونت ولا دازنت وغترجع ليه الفعل في السيمبل باس. يلا don't speak شنو الباسي speak spoke doesn't have had don't drive drove doesn't make made don't go went. ولكن نمشيو عاوتاني للخضر. اذا كان عندنا امنا or isn't or aren't شنو غترجعها لنا were. مزيان سهله معنا. دابا نلعبوا. يلا حاول تغمض عليك ونلعبوا. speak didn't speak travel didn't travel make didn't make يلا قول لي اسمع weren't. مزيان. don't speak spoke doesn't go went I'm not were. مزيان سهله مهله مزيان. دابا ندوزو ان شاء الله للاستعمال. now when we use conditional type 2 باش نعرف انا هاد الجمله اللي غيعطيو لي هما واش conditional type 2 ولا type 3 باش نعرف نميزها راه type 2. واسمع وتبع مزيان بسهوله باش غتفهم. we use conditional type 2 تنستعملوا conditional type 2 هاد النوع هذا الثاني when we have a cause and effect sentence at the simple present. نترجم. تنستعملوه فاش يكون عندنا واحد جوج الجملات وحده سبب وحده نتيجه وداك الفعل الاصلي خصو يكون في البريزنت. هذه مفهومه ياك؟ نمشيو للثاني عاود. The if clause should include the cause. That is to say if plus cause and the main clause should include the effect. نترجم لك هذا الشيء بسهوله باش تفهموا. دابا عندنا تفهمنا بان عندنا سبب ونتيجه. هذيك اف اللي غيعطيوكم بديه بها السطير في الجمله نهار الامتحان هذيك اف خصني انا نقلب على السبب هو اللي غيكون مور اف صافي. وهذه غتسموها اف كلوز. يعني اف كلوز تتمشي مع السبب. نقلب على الجمله اللي فيها السبب وهي اللي نطبق معها هي اللي غادي نديرها مور اف. والجمله الاخرى غتبقى لنا نتيجه. مفهومه هذه؟ مفهومه. التطبيق هو اللي غيبينها لك مزيان. now if the sentence is affirmative turn it negative. اللي كانت عندك الجمله افيرماتيف انت خصك ترجعها نيجاتيف. مثلا عندك كليت غتولي ما كليتش، لعبت غتولي ما لعبتش. نشوفوا الاخرى. and if the sentence is negative put it affirmative. ولا كانت الجمله نيجاتيف انت خصك ترجعها لنا افيرماتيف. الا كانت عندك ما كليتش تولي كليت، ما مشيتش تولي مشيت الى اخره. رايت. دابا غنمشيو للتطبيق المهم. يعني شوف معايا مزيان ما غنشوفوش ديك القاعده نخلوها هي الاخر. حنا شنو غادي نديرو؟ غنمشيو لديك الجمله الاولى والثانيه والثالثه ونحاولوا نفهموها ونخرجوا السبب والنتيجه. هذا هو اللي بغيت. I don't have a driving license. ما نشوفش الحمر واخا هذيك القاعده. نشوف الجمل اللي تحت 1 2 3. الاولى I don't have a driving license so I can't drive well.
I don't have a driver license. ما عنديش البيرمي ديال السياقة. So I can't drive well. إذا ما نقدرش نسوق مزيان. فين هو السبب اخويا؟ علاش ما تقدرش؟ طرح السؤال بلماذا؟ علاش ما تقدرش تسوق مزيان؟ لحقاش ما عندكش البيرمي. دونك I don't have a driver license هي لا كوز. انا كتبت مسمى درت سام ودرت لها لا كوز واخا. And the other sentence واخا is an effect. هي الإيفكت. مزيان. نمشيو للجمله جوج، ما نمشيوش للخارج، ما نمشيوش للتمرين، نمشيو دابا للجمله جوج نشوفوا عاود نشوفوا نفس العمليه. Jane doesn't concentrate because she's in a problem. Jane doesn't concentrate ما تتركزش because she's in a problem لحقاش هي في مشكله. علاش اخويا ما تتركزش؟ لحقاش في مشكله. اذا السبب هو she is in a problem. السبب. مزيان. نشوف الجمله الثالثه والاخرى غتكون نتيجه. نشوف الجمله الثالثه I feel bad اشعر بالسوء او تنحس براسي ماشي هو هذاك since I don't eat well لحقاش ما تناكلش مزيان. علاش اخويا تتحس براسك ماشي حتى تما انك عيان؟ لحقاش ما تناكلش مزيان. دونك I don't eat well is the cause. اذا شنو درنا حنا؟ خرجنا السبب وخرجنا النتيجه وقلنا ان خصنا نبداو بالسبب. واسمع دابا وما تنساش اللعبه ديال الافعال اللي قلنا. وشوف معايا مزيان دابا. شوفي قاعده رول. نمشيو للحمر دابا. قلنا نبداو بالسبب. غتجيب السبب وغنعملو if بلاس subject نزيد عليه الفاعل ومور الفاعل بلاس verb وديك الفيرب اللي عندي في السبب نصرفو في السيمبل باس يعني. ولكن ما ننساش الافرماتيف ترجع نيجاتيف والنيجاتيف ترجع افرماتيف. ولكن انت لا تلفتيش غدير. عرفتي ديك الجدول ديال اللعيبه اللي درنا قبيله كنا تنعطيك هذاك الجدول غطبقوا عليه. الا كان الفعل مثلا speak غتبدا didn't speak, travel didn't travel, have didn't have. الا كان doesn't go went, doesn't speak spoke. ديك الجدول غطبقوا على هاد الجمله هذه وانت شير لها باللعيبه. مزيان. دابا هذا السبب طبقتي. دابا غنمشيو عند النتيجه. غنعملو subject الفاعل plus would or would not, could or could not. اذا غتزيد عليها would ولا wouldn't, could or couldn't. مزيان. هاد would ولا wouldn't انت دائما استعمل would الا الا كانت الجمله النتيجه فيها كان عاد تستعمل could. وفاش تعملنا would ولا wouldn't could ولا couldn't ما تنساش الافرماتيف ترجع نيجاتيف والنيجاتيف ترجع افرماتيف. غتزيد عليها الفيرب bare infinitive. هذيك الفيرب اللي غتجي موراها غديروا لنا بير انفينيتيف. ما معنى بير انفينيتيف؟ يعني لافينيتيف بلاتو. اذا نطبقوا دابا هادشي اللي قلنا على الجمل. قلنا نبداو بالسبب وحنا عندنا السبب تما ياك. قلنا اف بلس سبجكت. شنو السبجكت تما؟ هو اي. ها هي اي. قال لك بلس الفيرب ونلعبوا مع اللعيبه اللي في الجدول. عندي تما دون هاف. الا رجعتي للجدول غتلقى دون هاف عطاتنا هاد. don't speak spoke, don't make made. هي عندي if I had. وتكمل الجمله ديالك a driving license كاما. ديك الكاما بالسيف عليك ديرها في الوسط. دابا غنمشيو للنتيجه. شنو قلت لنا النتيجه؟ subject plus would or wouldn't, could or couldn't. السبجكت تما شنو هو؟ اي. انا عملت اي. مزيان. الو شنو عندي اخر تما؟ عندي كانت في الجمله الاصليه. ايوا عندك كانت بالسيف عليك تعمل كود وكانت نيجاتيف والنيجاتيف خصو يرجع افيرماتيف. اذا شنو هو الافيرماتيف ديال كانت؟ نعملو كود. غنختاروا حنا كود plus verb infinitive bare infinitive drive well. إذا if I had a driving license كون كان عندي البيرمي I could drive well. كون كان قدرت نسوق مزيان. نشوفوا الجملة الثانية نفس العملية. نبداو بالسبب عاوتاني. عندنا Jane doesn't concentrate because she's in a problem. دونك السبب هو she is in a problem. شكون هي ديك الشيء السي محمد؟ هي جين. واخا دوك غنعملو if Jane. السبجكت هو جين. ديما دير السبجكت الفاعل دير المعرف. اذا غنعملو if Jane ونلعبوا اللعبه ديالنا عاود is. سير للجدول ديالك الاول اللي درنا فيه اللعيبه اللي قلت لك اللعيبه ديك الجدول اللي بالزرق هتلقى is. شنو عطاتك في is عطاتنا weren't. دونك if Jane weren't لاحظتيها in a problem ودير كابا ونمشيو للنتيجه she. دابا عندك doesn't concentrate. هاد الجمله doesn't concentrate negative or affirmative؟ negative. and the negative becomes affirmative والنيجاتيف ترجع affirmative. ايوا غناخذوا would ولا wouldn't؟ ناخذوا affirmative اللي هي would طبعا. دونك she would ونزيدوا عليها الفيرب الانفينيتيف bare infinitive اللي هو concentrate. اذا شحال تعطينا الجمله if Jane weren't in a problem كون ما كانش جين في مشكله she would concentrate كون كان ركزات. نشوفوا الجمله الاخرى I feel bad اشعر بالسوء واخا since I don't eat well لانني ما تناكلش مزيان. شنو السبب؟
I don't eat well. نخدمو عاود معها. if عندك don't eat سير الطابلو تلقى لنا don't eat ate don't go went don't speak spoke الى اخره. سير الطابلو ديال اللعيبه اللي لعبناها. if I ate well دابا هذا السبب نديرو كاما ونمشيو عند النتيجه. دابا I feel negative or affirmative affirmative وشنو خصنا ترجع لنا negative دونك غنديرو I wouldn't زائد الفيرب انفينيتيف feel bad. لا يعطيك الستر ما تنساش affirmative ترجع negative و negative affirmative. and thank you so much for having me and see you inshallah next lesson with conditional type 3. Thank you.